السلام عليكم، معاكم بنجي. في المقطع اللي راح شفتم فيه فشل ذريع صار، صح؟ صحيح للأسف، لكن قررت اني اتدرب اليوم. بداية انا لازم ابحث عن ايش اتدرب، ايش المفروض اتدرب على ايش، هل في مهارات معينة؟ فانا بحثت وبحثت، تابعت فيديوهات شورت، فيديوهات طويلة، مقالات، تدربت. طبعا تدربت معكم في الفيديو هذا. الحين تشوفون ايش صار بعد البحث حقي. لكم المهارات اللي طلعتها هي ثلاث مهارات: ال W tapping وال jump reset وال hit select. راح نبدأ نشرح لكم المهارة حبة حبة. ال W tapping هي إن واحد ضربك اضغط W على طول كذا، يضرب W، يضرب W. هذا راح تساعد في ان ال knockback يمتص. وال hit select انك تخليه يضربك بعدين تروح عليه combo، روح combo، روح combo. وال jump reset أنا صرت سمينا يا لا لا، مو ال jump reset هذا. ال jump reset هو انك لما يضربك على طول تضغط space، يضربك space، يضربك space. هذا كمان يمتص ال knockback. زي ما لاحظتم ان احنا محتاجين نمتص ال knockback، فواضح ان موضوع ال knockback شيء مهم جدا. راح نبدأ الحين في ال battle arena 1 v 1 عشان نتدرب على ال W tapping وال hit select وال jump reset. طبعا عندنا اول مهارة راح نتدرب عليها هي ال W tapping. كيف ال accent؟ بس ما عليكم عندي. طيب راح نتدرب عليها الحين، بسم الله نبدأ. خوينا هناك نروح له. هل صحيح الموضوع يعني؟ والله لعله صحيح يعني، ما اشوف ان في knockback كبير صار. حلو، اول game فزناه. احسب العداد 1-0، 1-0. هذا اول game وفزناه. احسب العداد، احسب. هذه فيها knockback. طيب شوف، تعطيه slowness. Okay ما هذا. Oh shit، 1-1 الحين، 1-1. حلو، هذه لعبتي، هذه لعبتي. بسم الله، بحاول ابني كذا. Okay ما ضبطت. حلو، ال W tapping لين الحين ممتاز صدق، والله شغال، والله شغال. انا مو قاعد اسلك عن المهارة، لا والله شغال. الحين 2-1، game زيادة لكل مهارة. راح نخلي 4 game، game زيادة. هذا آخر game، راح ننتقل لل hit select. وين خوينا؟ اوه يبغى يشتغل على ال bow ذا. حلو، هذا أنا من المستقبل يا عيال. ايش فيني شادة؟ ما تسمعون صوت النفس؟ شادة بزيادة أنا شكلي. المهم يلا نخليكم مع المقطع. حلو، 3-1، نتيجة جدا مرضية بالنسبة لمهارة ال W tapping، وتقييمي للمهارة 7 من 10. شوفها جدا تفيد، ولو لاحظتم اني كنت قريب من الخصم وما بعدت عنه، فهذا الشيء جدا مفيد. الآن عندنا مهارة ال hit select، اخليه يضربني هو في البداية بعدين اجيب combo. Okay لعلي خربتها يعني، افقع افقع افقع، لعلي خربتها. الحين اخليه يضربني هو. يا عيال ذا قاعد، ذا مفعل macro يا عيال، قاعد يضربني وانا مو عنده، لكن احسب 1-0. الان 1-0 هزيمة. راح ال hit select اني اخليه هو يبدأ بعدين اجي عليه ب combo. يا ليل ال bow ذولا اللي يجيك bow مشكلة. 2-0، 2-0. طبعا بنلعب نفسه ضده ذا. 2-0 لل hit select، هزيمة. والله شكل ال hit select مو جدا مرضي. ها وهو 3-0. باقي game، اذا انهزمت راح اكون انهزمت كل الاقيام. بسم الله. يا ليل يا عيال، اسمحوا لي استخدم bow ذا ال game، بس ان الكريه ذا قاعد يستخدم bow. لا يحسبني ما اقدر اطلع عليه يعني ولا ايش؟ Shit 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 shit. حلو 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 حلو. بغيت انشبه فيها يا عيال. هذا ما بتضبط معاه مهارة ال hit select يا عيال. ايش قاعد تسوي ذا؟ خربت عليه الهطف. وعا يا الهطف يا الهطف. Okay والله انتقل، والله سواها. Okay في منافسة في ذا ال game، في منافسة. اهم شيء اني ما استخدم macro، لازم النزاهة. كل okay كاف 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 كاف. Shit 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 shit. اوريك انا لعبك بوجل. ها يا عيال والله ال game ذا منافسة صدقية. Okay ضبطت مهارة ال hit select المرة، ضبطت يا عيال. وكان سوى علي ال hit select. اللي صار كان عبارة عن فشل ذريع في مهارة ال hit select. لهذا راح انا الحين اسوي مهارة ال jump reset، وبعدين راح ارجع لمهارة ال hit select. 4 اقيام اضافية لازم على الاقل يعني افوز game بال hit select. مو معقول ولا game ما فزت بال hit select. الان نروح لل jump reset وننقلكم الى ال game. واذا ما انت مشترك اشترك. طبعا هنا بدا ال game. بسم الله. وين خوينا هناك؟ Okay او عدونا هناك. Jump reset يضربك انقز، يضربك انقز. Okay. يا عيال كنا okay ما بقول شيء، ما بقول شيء. 1-0. Okay هي ضبطت المهارة الصدق، بس اني انا هذاك قاعد يدعسني وانا ماني مهتم بال jump reset. Okay. Shit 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 shit. 2-0. 2-0 يا عيال. شكلي ما نجحت الا في ال W tapping. والله شكلي ما نجحت الا في ال W tapping. Shit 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 shit. هذا حشرني يا حبيبي. لحظة، أنا كأني سويت hit select ولا يتهيألي؟ يا عيال 3-0. 3-0 يا عيال، مو معقول، مو معقول 3-0. يا عيال، مو معقول ابدا، مو معقول 4-0 حتى هنا. بجرب game بحاول ادمج فيه كل المهارات ونشوف. خليكم مع ال game. بسم الله، بدينا ال game. صراحة انا عجبني ال jump reset وال W tapping كمان، ممكن استخدمها كلها. حبيبي خليني اتكلم. طيب ما يحتسب ذا ال game اللي راح، ما يحتسب هذا ال game. Shit، حتى هذا ال game ما يحتسب. طيب خلونا نجرب يا عيال مهاراتي في ال bow. ما شفتم انتم مهاراتي في ال bow، نجرب. Oh shit. Okay. يا عيال لا يسوق امها والله. وش اللعب ذا يا ابوي؟ او شيت، بيدعسني والله على لعب المخيس ذا. يا عيال لعلي راح اعتمد ال W tapping. ال W tapping كان جامد. طبعا الى هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. انا راح اتدرب على المهارات هذه خارج التصوير، وراح نشوف النتائج في الفيديو القادم. لحظة لحظة قبل ما تخرج، ابغى اوريك ايش صار خلف الكواليس، خليك تنجلط معي. شوف easy easy، ليش في التصوير ما افوز والحين افوز؟ Easy يا اخي، ليش في التصوير ما افوز يا اخي؟ Easy ياهو، مو معقول. لا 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 لا، مو معقول. جنون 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 جنون. Easy ياهو، مو معقول، مو معقول. Easy ياهو، مو معقول. لا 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 لا، مو معقول، مو معقول اللي يصير، مو معقول اللي يصير، مو معقول. Easy ياهو، مو معقول. الحمد لله اني كنت اصور بس انتم شايفتم اللي صار، مو معقول. لا تنسى اللايك والاشتراك من جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.